Salam les amis, ça va لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. donc ضروري خصو يكون حاضر في البدايه. دونك فيديو جديد على القناه، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا ربي. دونك بخير وعلى خير. دونك فيديو جديد كيف ما غادي تشوفوا. يلا دخلنا للدار، يعني جا من ليكول بيان سور. دونك كيف كتعرفوا لا روتين ديال كل نهار راه واضحه، اللي كتقدروا ديروا لي زيكسيبسيون هما في لي ويكاند، بس سينو او كور دو لا سيمين نفس حاجه كتعاود. فاش كتدخلوا وليداتكم ليكول صراحه فريمون كوراج لي ماما اللي كيفيقوا مع وليداتهم الصباح واللي كيديوهم ليكول ويجيبوهم. صراحه ما سهلاش. انايا في الاول كان كيجيني غير هذا الشيء اللي في الدار صعيب، ملي كتبداو تشدوا الطريق تديو ليكول وتجيبوا عاوتاني اونتر ميدي دو داكشي كامل فريمون صعيب بزاف. دونك المهم الحمد لله كوراج لكاع لي ماما اللي معانا. دونك فوالا دخلنا للدار، درت اون بيتيت روتين هكا غابيد ديال الجمع ديال الدار غنشاركها معكم بعد هادشي. او غنبارطاجي معكم واحد لا كوليكسيون اللي طلعت في لا باج ديال مين بيوتي كوليكشن اللي هي لا مارك ديالي انا ورانيا بوغ الناس الجداد اللي ما عارفينش. دونك غنخلي لكم كيف ديما نيميرو تليفون الا عجبكم هاد الحوايج تكونتاكتيو نيميرو تليفون. دونك فوالا المهم هذاك نيميرو تليفون راه ماشي ديالي، بوغ بنات اللي كيبقاو يعيطوا كيجاوبهم ولد كيصحابهم داك نيميرو ديالي. دونك نو هذاك نيميرو ديال الخدمه ابار. دونك الا كنتو انتريسي غنخلي لكم نيميرو تليفون وغنشارك معكم بيان سور هاد العشيه ديالي ولا لا فان جورني ديالي كيفاش بقات. او بزاف منكم كيسولوني لو غوتا ديالي يعني شنو كندير ليه. دونك غنشارك معكم كلشي هاد النهار هذا وانتم معايا. ودابا البنات باش نوريكم لي تونو اللي جبنا. دونك كاينين 3 تونو غنوريكم غير جوج، الثالثه جايه في الطريق. دونك حتى توصل ان شاء الله عاد باش بارطاجيها معكم. دونك هذه سي ان كود كور انا ورانيا بجوجنا خدينا منهم. دونك كاينه هاد السورفيت هذه ديال شانيل. دونك هذه 3 بياس، شوفوا فريمون لا كاليتي ديال التيسو زوين ما عندي ما نقول. دونك من هنا كتجي سوا محلوله سوا كتجمعوا ليها رجلين ديالها من التحت و بالجويبات هنايا. اي الفوقاني ديالها كاين هاد الباردر هذا اي الكابوشون ديالو. دونك هكا حتى هو بالكمام فيهم لوغو ديال شانيل وكيتسب سنسله وسنسله حتى هي فيها لو سين ديال شانيل. دونك هذه فيها حتى الاكس ال، دونك فيها الاس ام ال اكس ال. او لا دوزيام تونو هي هذه بوغ البنات، حتى البنات اللي متحجبات. دونك بوغ البنات اللي متحجبات والبنات اللي دايرين الزيف جبت لكم اون تونو فيو كديما كتقولوا لي وحنايا البنات اللي ما دايرينش الفوال اللي دايرين الفوال كتنساونا. دونك خديت هاد لا تونو هادي اللي كتجي هكا لو بول ديالها طويل يعني كاشفيس. دونك بحال هكا بلي هاد لي ديتاي اللي فريمون زوينين هكا في نيود بلون و نوار. هادي بدينا كنجيبوا الحوايج ماشي سخان بزاف باش يتلبسوا في هاد الوقيته ويتلبسوا حتى في الربيع. دونك هادي دو بياس فيها هذا وفيها البنطالون ديالها اللي كيجيو هكا
اللي ولاو دابا دغوا. دونك كيجي هكا سامبل و هكا الرجيلات ديالو. دونك فريمون دي توني زوينين. دونك بوغ البنات اللي غيسولوا على هاد لي توني ال سون امبورتي من لا تركي. ها المجرم مشاغب. دونك كيف قلت لكم كلشي هادشي امبورتي من لا تركي. دونك لا كاليتي ريان ادير. الحمد لله لي روتور ديال لي كليونط كاملين اللي كياخذوا من عندنا كيكونوا زوينين. دونك فوالا هادو لا سورفيت اللي غادي تجي من بعد حتى توصل ان شاء الله نشاركها معكم. دونك كيف قلت لكم الا كنتو انتريسي غنخلي لكم نيميرو التليفون تحت في لا باغ دانفو. شنو ندار باغي مع شعري في لا باغ دانفو وكونتاكتيوه غادي يحكم عندكم لي كوموند. اي دابا بغيت نبارطاجي معكم واحد الحاجه اللي وصلتني انا ديال الدار اللي دائما كنشارك معكم اللي هما لي ديفوزور ديال جاردن ديسونس. دونك دابا مع كاينه لا سان فالونتين داروا دي باك لي زوينين. دونك بحال هكا كيجي البنات اللي في انستغرام راه يكونوا شافوا عرفتوا فاش كنحل تطلع واحد الريحه انكرويابل. دونك المهم باش بغيت نوريكم غير الباكاجين كيفاش كيجي. دونك بحال هكا وكان مسدود بان روبون زوين. المهم انا حليت كلشي في لي ستوري سينو بدلوا حتى الباكاجين ديال لي ديفوزور. شوفوا البنات هذا شحال فن غزال الباكاجين ديالو. دونك هذا ديال العود اي فريمون زوين. عرفتوا انا هاد لي ديفوزور ديال جاردن ديسونس فاش كنحطو وكيبدا يبان ليا بدا كيوصل هنا ولا كيبقى فيا الحال كنقول لي قرب يتقادا باسكو فريمون كيخليو واحد الريحه زوينه في الدار. دونك وكاين هذا ديال فلور دورانجي. دونك فلور دورانجي غني عن التعريف ديما كنشكروا لكم. شوفوا انا يديا مع درت هذيك الزنيقه العجيبه ديما كيبقاو يدي حمرين. دونك كاين هذا وعاد باش كاينين دوك لي سبراي دانتيريور اولا لي بارفان ميزون. دونك جابوا دي سونتور لي جداد. انا ديجا كانوا عندي فلور دورانجي جاسمان غريبه مع اسمها جاسمان اناناس فاني مونت يعني اسم ما يخليناش نصوروا مامون دوسمون. دونك دابا جابوا سافران جابوا هذا سيدر ارغون. هذا شنو ارغون هذا اوكاليبتوس و هذا ديال الوي فيرا. دونك فريمون جابوا دي سونتور زوينين ولي زوين في هادو سي كي سون ناتوريل يعني ما فيهمش دي برودوي شيميك. دونك فريمون هادو زوينين و جو فو ريكوموند تاخذوهم فريمون رخاص. دونك انا كيجيوني ريحتهم بحال ديال زارا هوم احسن من زارا هوم و لو بري موان شير. دونك بوغ بنات اللي كيعجبوهم لي سونتور اللي كيكونوا في زارا هوم اولا في لي غراند سورفاس هادو حتى هما ريحتهم زوينه وزعما اتيستي. دونك فوالا نتوما غتكملوا معايا هاد الليله هادي. غنشوف اش غندير في العشاء. المهم عندي اون ايدي داكشي واجد. المهم غنحاول نبارطاجي معكم عشاءتنا ديال اليوم وهانتوما معايا. فولي في دونك جيت لبست لي توني باش نوريكم كيفاش غادي يجيو. المهم ما تدوش على الشغاب ديال يانيس اللور. دونك فريمون كتجي زوينه. دونك انا هادي اللي خديت ام. المهم راه ثانيه ليها الكمام. دونك هادي اللي خديت انا في الام. دونك فريمون كتجي زوينه. اي لو بول شوفوا كيفاش كيجي بحال هكا. دونك هادي تقدر تلبس في الصيف هكا تحزموا لو بول كوم تقدروا هكا في البرد تلبسوها بحال هكا. دونك السروال هكا ما عنديش فين بعد كثر باش نوريكم. دونك هنا كيجي مجموع من التحت مي فريمون كتجي زوينه. انا ديجا خديت لها دي باسكيت شانيل اللي غادي يجيو معها زوينين. دونك اون فوا يوصلوني نتصور لكم بلا توني نحطها لكم في انستغرام. دونك هادي هي لا بروميير توني صراحه انا حمقاتني. ندوز نلبس لكم لا دوزيام توني وانتم معايا. غولي في بون هادي لا دوزيام توني. تسمح لي يانيس شنو قلتي لي يانيس؟ زوينة تيتيزا. زوينه تيتيزا ماما. دونك فوالا هادي الصراحه دو فو يعني كتقولوا راه غادي شويه مفضفضه مي فريمون جي ادوري. انا حمقيت عليها. دونك انا سي با ترو مون ستيل مي عجباتني ما كرهتش نخلي ليا حتى نتاير منها شي وحده. دونك فريمون شوفوا كي كيجي لو بول بهاد لي ديتاي اي كتجي طويله. دونك هانتوما شوفوا فين واصله. اي لو بونطالون دونك انا لبستها مع دي باسكيت بحال هكا. شوفوا كي كتجي فريمون كتجي زوينه. الا بغيتو تشوفوها واقفه غنحاول نخلي لكم دي فوتو هنا واقفه. دونك فريمون زوينه بزاف جي ادوري زوينه بزاف. دونك فوالا هانتوما معايا لي زامي. بون بعد ما كملنا الشوتينغ ديالنا اولا الديفيلي ديالنا بغيت نبارطاجي معكم واحد لا روسيت ديال البنات اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم. دونك هاد لا روسيت دو غرامير يعني كاع الناس كيديروا هاد الوصفات الطبيعيه باش يحيدوا منهم فقر الدم. دونك احنا هذه صراحه في العائله كلشي اللي عنده فقر الدم كيديرها ومعروفه يعني فاش كتقلبوا في الانترنت كتعرفوا. دونك هذه الفوا
دونك هذه كتباع عند كاع العطاره و الزبيب. دونك كنغسلهم بماء بارد ودايره هنا الماء يفتح. دونك اون فوا يفتح غادي نخويه ونخليه يطلق بداك الماء سخون حتى يبدا يبرد عاوتاني، ونديرو في قريعه ونديرو في الثلاجه وكل مره نبقى نشرب منها. دونك هذه سي اون غوسيت اللي كنظن ان بزاف الناس مغاربه تيعرفوها. اون استيس دو غرامير. جيسبر عاوتاني ما لقاش شي انتقاد يقول لي وليتي كتعطي الادويه. دونك هذه غير اون استيس دو غرامير. قبل ما ندوز نوجد العشاء ديالي وانتم معايا البنات. دونك انا درت الماء سخون غنخليها تطلق كيف قلت لكم حتى تبرد. وهنا قطعت فلفله هكا طرونش غادي نديرها تقلى شويه. غادي ندير طورتيه بطاطا وبيض وفلفله. دونك هذه ديجا كنشاركها معكم ملي كندير فيها السوسيس. دابا غادي نقلي الاسامه لي ستيك وانا غادي ندير السردين في الفران. راكم عارفين دابا مع لانيمي كنحاول ناكل هكا اكيليبري. دونك هذه غادي نزيد فيها مليحه، شويه البزار، شويه الكمون، شويه زيت العود، وغادي نديرها تقلى. وعاد باش غادي ندير البطاطا تسلق، وعاد باش غندير المكونات كاملين مع البيض في الفران. غنوريكم لي زيتاب كاملين. لي في دونك المكونات ديالنا واجدين. دونك كيف قلت لكم هذه الفلفله اللي درت فيها مليحه، بزار، شويه ديال الثوم وشويه ديال الزيت. نحتاجو 6 البيضات، بطاطا مسلوقه مليحه، شويه الزيت، البزار، شويه الكمون، ونص خماره ديال الالزا. دونك غادي نديرو البيض ونزيدو عليه هاد المكونات ونخلطوهم، ونزيدو عليهم الفلفله والبطاطا ديالنا. دونك تقدروا ديروا اي حاجه. دونك انا معايا المساعد ديالي. دونك ديروا اي حاجه، ديروا الصوصيس كيف كنت كندير، ديروا فلفله في الالوان. انا المكونات اللي عندي هما اللي غادي ندير، وغنديرهم في هذا المول هذا ونخشيهم في الفران. فريمون كتجي البنات جديده، وكنزيد عليها الربيع. كتجي فريمون جديده بزاف بزاف بزاف. زعما جو فو ريكوموند انكم تجربوها وانتم معايا. في بون بعد ما درت لو بلا ديالي في الفران دزت نوريكم لو غوتي ديالي. يعني بوغ بنات اللي كيتسولوني، دونك الغوتي ماشي انا اللي كنختار. ليكول عطينا واحد دو بروغرام كل نهار كتجيبوا لهم شي حاجه. دونك اليوم عنده غدا بلوتو عنده بان تارتيني. دونك انا درتو هنا شويه لاكاجو باسكو كيعجبو. دونك درت ليه واحد بالشوكولا ودرت ليه واحد بزويته بلديه باسكو يعني استيعجبوا الخبز ما فيه والو. دونك درت ليه هذا وهذا او بغى يتعند مع الوليدات ياخذوا. سينا هنايا عنده اون بوم حتى هي. دونك درت ليه لا بوم ديالو في هاد لا بواط هادي. اي فوالا دونك هذا هو لو غوتي ديالو. تعطيهم معاه قرعه ديال الماء. ودي فوا كيكون عنده كيك في ميزون، دي فوا كيكون عنده فينوازغي، شنو اخر كيكون عنده دونك بريوش. دونك هادشي اللي كيكون عنده كل نهار ونهارو. دونك غدا غادي يكون عنده بان تارتيني و بوم. دونك هادشي اللي غندير ليه غدا ان شاء الله. اون فوا توجد البلا ديالنا نوريه لكم. اي فوالا البنات. دونك هي الطورتيه ديالنا كيفاش كتجي فريمون كتجي زوينه. انا غادي نقطعها ونوريكم كيفاش كتجي مقطعه. راه ما كتلصق ما حتى شي حاجه. دونك فريمون كتجي لذيذه. جو فو كونساي انكم ديروها. دونك فاش بدا كيطيب ليا بدات كطيب طورتيه جبدتها درت الربيع ودرت الفرomاج غابي من الفوق. دونك فوالا كتجي لذيذه وبصحه وراحه. دونك دابا غادي ندوز غادي نستف السردين ديالي في الطاوه ديال الفران وندخلو يطيب. وثم غندير ليه كيف قلت لكم لي ستيك حتى هما غنديرهم يتشوفوا في الفران. اي فوالا غيكون هذا هو عشانا.
فوالا البنات دونك هادو هما باش غادي نتعشى انا. ما تسولونيش على لا فاس باسكو ماشي انا اللي صوبتها، صيفطاتهم لينا غير خالتي حماتي. دونك هذا فيه قالت لي فيه كمون، ملحه، شويه ديال التحميره وشويه ديال الخرقوم الا بقيت عاقله والحامض. دونك الا بقيت عاقله دونك غادي نديرهم في الفران وانتم معايا. غاليتي بون اخيرا ساليت يعني تعشى ونعس دابا عاد باش انا وجدت تعشيتي وغادي نتعشى. جيسبر نقد ندير لكم لو مونتاج اليوم ونحط لكم لا فيديو غدا. جيسبر دونك المهم هو لو بلا ديالي انا. دونك فيه هنايا جوج سردينات. المهم هذا هو جهدي. راه هنا راه كثرت باسكو فريمون ما كناكلش بزاف. اي الطورتيه دونك ها هي شوفوا كيفاش كتجي فريمون كتجي زوينه وكتجي لذيذه. دونك فوالا انا خديت دو مورسو. اي اسامه الطورتيه ديالو موجوده، ستيك ديالو حتى يجي ينجو عاد غادي نديرو في الفران. دونك هو ديما تيتعشى معطل كيف كتعرفوا. دونك فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو، تكون عجبتكم هاد سمحوا لي تحسات لا فيديو وتكون عجبتكم هاد الفان جورني معنا. وكنعطيكم رونديفو فيديو ماشي ان شاء الله. ما تنساوش انكم تفرحوني بلي زابوني ديالكم، بلي كومونتير ديالكم ولي لايك ولو بارطاج الى عجبتكم هاد لا فيديو. وكنقول لكم اون بروشين فيديو ان شاء الله غتكون هاد الويكاند. غرو بيزو، سلام عليكم.